التقديم. مرحبا. بدي أجرب أحكي عن موضوع بدي أجرب أربط بين الرياضة والفن، وأشوف إذا في شيء من خلال علاقة ما يمكن تكون موجودة بين الرياضة والفن ممكن نتعلم شيء من الرياضة اللي هي بالعادة بلاش تقول تحتقر، بس يعني هي بتنشاف كمجال لغير المطلعين ولا غير المتعلمين، للناس العامة. إذا في إشي ممكن من خلال تجربة الرياضة ومشاهدة الرياضة وممارسة الرياضة ممكن نتعلمه عن مجال ممكن يساعدنا في مجال الثقافة والفن. مش قصدي أقول إنه الرياضي فنان، أكيد لا، ولا إنه الرياضة فن، هذا كليشيه ممل جدا. الرياضة شيء والفن شيء منفصل تماما، لكن في عناصر في التنين تتقارب، ومنها ممكن نطلع باستنتاجات عن تجربتنا كبشر وعن الفن بحد ذاته. بالبداية بدي أعرض شوية أوجه تشابه واختلاف بين الرياضة والفن، أعمل مقارنة، وبعدين من المقارنة هاي نجرب نطلع باستنتاج ما. أولاً لما نشوف ناس تحضر مباريات أو بتعلق على مباريات، في شيء دائما بنسمعه اللي هو كانت مباراة حلوة، هدف جميل. لما نشوف أداء بالجمباز نقول قفزة سيمون بايلز كانت رائعة الجمال. كلنا بتذكر الجمال الخارق مثلا في جول فان باستن أو تمريرة لزين الدين زيدان. يعني اللي ملاحظه انه بالرياضة يظهر جمال، الهدف مش هو الجمال لكن يظهر جمال، والهدف هو شيء مختلف بنشوفه بعدين. الموضوع بصير اكثر موضوع اكثر شوي في موضوع رياضات زي الجمباز والغطس اللي هي تعتمد فقط على الشكل. يعني بالجمباز والغطس احنا فيش حدا بده يغلب حد ثاني، في بس نوع، في مثال للشكل، في مثال للجمال. كل المتسابقين بيحاولوا يقتربوا منه أكثر شيء ممكن. عندك مثلا ركضة، بعدين قفزة، بعدين لفتين ثلاثة، لازم ينعملوا بزوايا معينة، بسرعة معينة، بشكل معين، وأكثر حدا بيأديها بإتقان، بيتقن الشكل، هو اللي بيفوز. في الفن هلا في شكله الكلاسيكي على الأقل، بلاش نحكي عن الفن المفاهيمي، الجمال هو الهدف. كان إلى فترة قريبة كان الجمال هو الهدف، دون ما نخوض في معنى الجمال وشو هو الجميل ومش الجميل ومين بقرر ما هو الجميل. يعني معنا بس 20 دقيقة، فمضطرين يعني نركض عن مواضيع مهمة زي هيك. بس نفس زي ما بنحكي عن الرياضة، ومع انه هذا إشي يعني عام وشوارعي، بس في حقيقة بهاي الأشياء، في حقيقة باللهجة العامية اللي هي احنا برضو بنحكم على الأغنية كونها حلوة ولا لا. هاي الأغنية حلوة، هاي الأغنية مش كتير حلوة، هذا الألبوم جميل، هاي الجملة رائعة في هاي الرواية، برضو عم نحكي بمعايير الجمال. فهذا أول تشابه. هلا أنا بديش أحكي زي مرة، بديش أحكي إنه الشيء متطابقين، لأنه هم جماليات، وهو الجمال يظهر في التنين بس أهدافهم مختلفة. بالرياضة الجمال هدف ثانوي، هدف الرياضة الأول هو الفوز. أنا إذا بتسأل كتير رياضيين محترفين خصوصاً راح يقول لك بتفضل تلعب مباراة حلوة ولا تخسر مباراة حلوة ولا تفوز مباراة بشعة. راح يقول لك بفضل أفوز مباراة بشعة. وهذا إشي مش لازم نقول نتطلع عليه ونقول إنه أوف هذا إشي سيء أو غير جيد، لا، هاي هي حقيقة الرياضة. وأي واحد بقول لك إيش تاني بكون رومانسي، يعني بكون رومانسي. هلا فيك تقول لي إنه وقف شوي، طيب الغروب جميل، المنظر المي وهي من سابب النهر جميل، صوت العصفور وهو عم بغرد جميل، تمام. هاي أشياء برضو يظهر فيها الجمال، بس اللي بتفرق عنها من الرياضة والفن إنه فيش قصدية. في الرياضة في قصدية، اللاعب ناوي إنه يركض لنص الملعب، ينط بهاي اللحظة، يستقبل الطابة بهاي اللحظة ويلفها بهاي الطريقة. فاهم علي كيف؟ في قصدية، في إشي عم بينعمل بوعي. بالفن برضو في هدف لتحقيق رؤية معينة. بينما الجمال اللي بالطبيعة اللي هو ما بننكره بس بنقول إنه هو حالة منفصلة، هو جمال يعني من صادفه ممكن تلاقي فيه أشياء، بس مش الموضوع اللي بنحكي عنه اليوم.
هلا الموضوع الثاني اللي بقربنا اكثر على الشيء اللي بدي اوصل له، انه في الرياضه والفن هدول المجالين بيستلزموا حس عالي بالايقاع. شو يعني حس عالي بالايقاع؟ برضه الموضوع بسيط. اذا انت بتحضر مباراه كره سله، اهم المهاره الاساسيه انه انت تقدر تطج الطابه، صح؟ انك تقدر تطج الطابه بدك عندك احساس عالي بايقاع الطابه، اللي هو سنس اوف بول بسموه برا. هون اللي هو بس انك انت تحس بايقاع الكره وحركتها. بدون هذا الاحساس الاساسي مش رح تقدر تمارس الرياضه ابدا. يعني بكره القدم الاشي نفسه، بالملاكمه الملاكمه كلها مبنيه على الاحساس بالايقاع. انت بالملاكمه اللي بتحاول تعمله انه تثبت ايقاعك وتكسر ايقاع خصمك وتفرض عليه ايقاعك. طبعا شو اكثر، بس الموضوع صعب بالملاكمه لانه يعني عشان واحد يكسر ايقاعك هي بس بدها لكمه بالوجه، يعني كل ايقاع بينتهي بعديها. بس هاي هي المعركه في الملاكمه معركه ايقاع. هلا بالفن برضو الايقاع شيء واضح جدا. في الموسيقى يعني بدهاش، يعني موسيقى ايقاع بدهاش ندخل فيها كثير. في الشعر برضو في ايقاع في ايقاع في الشعر. في الروايات في النثر في ايقاع للجمله، في ايقاع للفقرات، في ايقاع لتقسيم الاحداث. كل هاي اشياء مبنيه على الايقاع بطريقه غير مباشره لكن موجوده. وبالموسيقى برضه بالفن الى حد ما في بعد جسدي لهذا الايقاع. يعني الدرامر لما بده يضرب الهاي هات مثلا، هو متبع على الموسيقى كيف ماشي، على الاغنيه كيف ماشي، على المعطيات اللي حواليه، وبده يقيس المسافه اللي بده ايده تقطع فيها هاي المسافه وتنزل على الهاي هات باللحظه الصحيحه. هون هو فهمه الجسدي للمساحه مرتبط باحساسه بالايقاع، وعشان هيك نفذ الهاي هات بالطريقه الصح. ف هذا الموضوع بيحكي فيه برضه يعني بطريقه مختلفه شوي، اللي هو عازف جاز كثير مشهور بيعزف جاز ارتجالي اسمه ستيف كولمان، وبقول انه هو مثلا كثير بتعلم عن الايقاع وكيف يتعامل مع الارتجال في الجاز من ادائه ودراسته لاداء مثلا فلويد مايوذر بالملاكمه، لانه اثنين فيهم تفاعل مع معطيات متغيره تماما واثنين مبنيين على حس بالايقاع. هلا هون بنوصل للتشابه الاهم اللي انا بدي اركز عليه، اللي حس انه ممكن فيه نوصل لشيء جديد، اللي هي انه في حاله بتصير بالرياضه وحاله بتصير بالموسيقى فيها تقريبا متشابهه، او تقريبا حتى فيها يمكن هي الوحيده اللي نقدر نقول انه فيها تطابق، واللي هي بتتعلق بادراك عميق لطبيعه الزمن. بالرياضه برضه فينا نوصل الموضوع بدنا نستشهد من مقوله لرياضي. اذا بنشوف وعلى فكره اي حدا ممكن يجربها، اي حد بنط حبله يعني لفتره طويله ممكن يحس في هذا الشيء. الموضوع يعني مش بس لعباقره الرياضه واحسن رياضيين بالعالم، بس هم لانهم احنا يعني بنبطل الرياضه واحنا صغار، هم بيستمروا فيها فممكن يوصلوا لنتائج اعمق شوي. كوبي براينت مثلا بيحكي عن حاله من الوعي والتجلي بتصيبه هو في الملعب بحالات معينه، مش باستمرار طبعا، بس بتصيبه حالات من الوعي والتجلي بتاثر على كيف بيلعب. خلينا نشوف كيف بوصفها. معلش ما لحقتش اترجمها هاي فمضطر اقراها بالانجليزي. فبقول كوبي براينت: When you get in that zone, it's just a supreme confidence that you know it's going in. It's not matter of if or, it's going in. Things just slow down, everything slows down, and you just have supreme confidence. But when that happens, you don't try and focus on what's going on because you'll just lose it in a second. Everything becomes one noise. You're not paying attention to one or the other. You just stay right there. You just really try to stay in the present, not let anything break that rhythm. فهاي هي الحالة اللي بمر فيها الرياضي. هذا هو النوع التجلي المر في الرياضي اللي بيتماهى تماما مع الوسط اللي هو فيه، وبصير كل شيء بفكر فيه بطبقه. وللي بنط حبلة كمان، إذا حد مارق فيها، الحبلة مش سهلة، صعبة، وهي طبعا من أساسيات الملاكمة. أي حد بيلعب ملاكمة لازم يتقن الحبلة. بس أنت لما تنط حبلة وعم تحاول تجرب فكرة جديدة أو مثلا ترك جديد شفتها من واحد متمرس بالحبلة، أنت عم بتنط لما تفكر فيها وعم تحاول تنفذها ما بتزبط معك. بتزبط معك لما ضلك تنط وتنط توصل بحالة بتحس إنه أنت خلص أنت مش فاهم كيف بالضبط بتصير هاي الترك،
مش عارف انت بالضبط باي لحظه لازم تغير الحبل او باي ارتفاع او اي زاويه لازم تنط، انت بس بتعرف بهديك اللحظه انه اذا سويتها هلا راح تزبط، وفعلا تزبط. فهو نوع تجلي. بالموسيقى، والموسيقى دائما هو اقرب شيء، بس الموضوع بينطبق برضه على فنون ثانيه. المثال برضه واضح، في حاله التجلي في الموسيقي اللي عم يرتجل، في حاله التجلي برضه عند الشاعر، حتى عند الرسام، مع انا مش قادر احللها مضبوط هاي الحاله بس نيجي لها بعدين. بالموسيقى مثلا عندنا بالموسيقى الشرقيه هي حاله السلطنه، حاله الطرب. ام كلثوم لما كانت تسلطن كان هي تتجلى في ادائها. بموسيقات ثانيه طبعا موجوده برضه في الارتجال، بالجاز، بالغربي، بسولوات الروك، كله بصير هذا الحال. اذا نتعرف على تعريف الطرب بالقاموس راح نلاقي برضه دلالات بتدعم النظريه اللي احنا بنحاول نبنيها. الطرب في القاموس بقول: خفة وهزة تثير النفس لفرح أو حزن أو ارتياح. تعريف ثاني: الطرب الغناء ونحوه مما يحرك في النفس. فإحنا بنلاقي هلا إنه حالة التجلي هاي بالرياضة توصف بالزمن، اللي هو الزمن هو طبعا الوسيط تبع الموسيقى، بينما في الموسيقى الحالة توصف بالحركة، والحركة هي الوسيط تبع الرياضة. ففي تقابل بين المجالين. الشيء المهم اللي بنحاول نوصله مرة ثانية بهاي اللحظة عند الرياضي والفنان إنه فيها إدراك عميق لطبيعة علاقتنا مع الزمن، طبيعتنا الوجودية في التعامل مع الزمن، اللي هي إحنا على طول الفكرة المبنية المتداولة خصوصا بالعلم المعاصر والطريقة التكنولوجية في التفكير في الزمن، إنه الزمن هو مجرد عبارة عن الماضي والمستقبل، وفي عندك المؤشر هذا تبع الثواني اللي هو بفصل الماضي عن المستقبل، زي الشفرة هيك بتقطع الماضي عن المستقبل. بينما في الحالة اللي بحالة التجلي هاي اللي بيحكوا عنها الموسيقيين والرياضيين الأمور بتعقد كتير أكتر. الماضي والمستقبل والحاضر بتداخلوا. كوبي براون بيوصفها إنه الحاضر هو اللي بيسود، الحاضر هو اللي بتملك كل الحالة، وهو بيكون تماما في الحاضر تبعه. بس في طريقة تانية نشرحها من خلال مثال قديم جدا من يمكن سنة 300 بعد الميلاد، طرحه القديس أغسطينوس اللي هو جزائري بربري في كتابه اعترافات. أغسطينوس بوصف حالة الموسيقى هاي، حالة الزمن برضه من خلال الموسيقى. بقول إنه إحنا لما نسمع الموسيقى نسمعها كوحدة واحدة، ما بنسمعها في ترقب دائما لما هو آت من اللحن، بينما احنا دائما برضه محافظين على ما كان من اللحن اللي مرق. لو احنا بنسمع الموسيقى زي ما المؤشر تبع الايتونز بورجينا اياها، هاي هيك ماشي بثبات، كان احنا بنسمع مجموعة من الاصوات المتتالية بس مش وحدة واحدة. بينما احنا لما نسمع اللحن ويحركنا اللحن احنا فعليا عم نسمعه كوحدة واحدة. الماضي فيه، حاضر في اللي جاي فيه، اللي جاي فيه كامن في الماضي اللي كان فيه، واحنا بنسمعه كحالة واحدة اللي هو الحاضر. دائما في هذا التداخل بين الزمنيات الثلاثة هاي. فهم إذن متواجدين معا ومتداخلين وبغيروا بعض. إدراكنا لنفسنا بهاي الميكانيكية بخلينا نفهم أكثر وجودنا بالحياة، وجودنا بالعالم، علاقتنا مع حالنا، علاقتنا مع بوجودنا، لأنه علاقة الإنسان بوجوده، وعيه لوجوده، هي برضو علاقة زمنية. يعني التزامنات الثلاثة هاي بتخلي الواحد ينفصل عن وجوده إلى حد ما ويكون له علاقة معه، يعني يتماهى عن وجوده الشخص. وهذا الشيء كتير مهم لأنه بدلنا على الحقيقة عن معضلتنا كناس موجود، كإنسان موجود في العالم. هلا بدي ارجع احكي انه الرياضيين والفنانين والناس اللي بيطربوا مع الموسيقى بيدركوا هاي، بصير عندهم لمحة عن هاي الحقيقة بدون ما يدرسوا فلسفة او يرجعوا يقرأوا أغسطينوس او يعملوا كل هالاشياء. هي بتصير معهم بالسليقة من خلال الموهبة، من خلال انهم مشاعرهم تجيشت من خلال هذا العمل اللي قدامهم، او هاي اللحظة الرائعة بالجمال لما مثلا هذا اللاعب عمل هاي الحركة المعينة. فمعناته الرياضة هون عم تحكي لنا إشي عن طبيعتنا كبشر من خلال لحظة جميلة، صح؟
عم تحكي لنا إشي عن معضلتنا الإنسانية، اللي إحنا ليه موجودين بالعالم، ليه نخلق باللذة وليه نولد بالألم، ليه راح نموت، ليه الدنيا هيك زي ما هي، يعني أسئلة وجودية. العمل الرياضة عم بتتيح لنا بصيص نحو حقيقتها. هلا مش هاي هي وظيفة الفن؟ يعني مش الفن اتليست في مدارس ما بقول انه الفن وظيفته هي التعمق في معضلة الانسان ومحاولة الوصول الى حقيقة هذا الوجود من خلال الجمال برضه؟ فمعناته اللي الاستنتاج ممكن نسويه انه في شيء نتعلمه ككتاب وفنانين وموسيقيين ومحبين للفن من الرياضة ومن خلال الحالة هاي تاعت التجلي في الرياضة. شو هم هدول الاشيين اللي ممكن نتعلمهم؟ برأيي الاشي اللي لازم اول شيء اللي ممكن نتعلمه من هاي الحالة اللي هو الصراع. انا برأيي في يعني جزء كتير كبير من الفن والفنانين نسيوا أهمية الصراع بالعمل الفني. وقصدي بالصراع هو مش يعني انه في شخصية شريرة وشخصية خيرة وبيعتركوا وبوصلوا لنتيجة جديدة. الفكرة انه يكون في العمل الفني مجموعة قوى تتصارع وتعتمل في العمل الفني ضمن شكل العمل الفني بدون ما الفنان يقرر نتيجتها مسبقا. يعني الفنان ياخذ شكل العمل الفني ويسمح له هو يقرر نتيجة هذا الصراع. ما يوقع الفنان بفخ اللي هو ينبغي، لأنه لما يقول ينبغي مثلا على الأخيار أن يفوزوا على الأشرار، وينبغي على الشخص المظلوم أن يحقق عدالته وينال حريته مثلا، هنا دخلت في نظرة أخلاقية. والمشكلة هون إنه خلينا نخلي المشكلة بعدين شوي، بس اللي بدي أقوله إنه بالرياضة الصراع واضح، بالمباريات الجميلة على الأقل الصراع واضح، والرياضة هي شكل فقط. شو شكل الرياضة؟ شو شكل مباراة القدم؟ شكل مباراة كرة القدم هي الملعب، القوانين، عدد اللاعبين، الخطوط في الملعب. هذا هو الشكل. المحتوى بالمباراة ببلش لما تبلش المباراة، والمحتوى بيخلق ويتطور من خلال شكل المباراة اللي الزمن جزء منه برضه. فبال90 دقيقة تاعت المباراة يخلق المحتوى الرياضي، بينما الشكل الرياضي ثابت. اللي بودينا لنقطة تانية برضو احنا بالفن يعني في حتى يعني طاقات موجهة ضد هذا الموضوع، اللي هي أهمية الشكل في العمل الفني. كثير مرات احنا بنعتبر انه الشكل شيء سطحي، انه مش مهم جمال العمل، المهم رسالة العمل. انا هاي برأيي كارثة الكوارث، لانه إذا بدك تحكي عن رسالة مش عن جمال وبدك توصل لحقيقة جديدة من خلال جمال أو فن، روح اكتب مقال. بس بدك تعمل عمل فني لازم الأولوية برأيي أنا المفروض تكون للقيمة الجمالية للعمل، قيمته كفن. ولما أقول شكل العمل مش قصدي يعني بقول لك مثلا لا تحكم على الكتاب من غلافه، مش هذا اللي عم بحكيه. أنا اللي عم بحكيه إنه بدك تفكر شو شكل الرواية. مثلا الرواية شكلها مش غلافة، الرواية شكلها هي القوس تبع الأحداث في الرواية، الشخصيات، إيقاع الفقرات، الجمل. هذا هو شكل الرواية. المحتوى تبع الرواية بتطور خلال هذا الشكل. فيعني اللي بنوصله هو إنه الرياضة والفن هم عبارة عن أشكال محدودة زمنيا، مش أفكار محدودة زمنيا. فالنتيجة اللي هي إنه في الفن لما ننسى قيمة الشكل ومنركز على المحتوى ومنبدل رسالة، مهما كانت الرسالة عادلة وقضية تمام، بس لما نبدل رسالة على شكل المحتوى ومننسى التركيز على الشكل، معناته احنا بنوقف إمكانية المحتوى على التطور، بنوقف إمكانية الحصول على أفكار جديدة. لأنه الشكل لما نطلق له العنان وتصير المحتوى تابع للشكل، ساعتها بنوصل لمعاني جديدة وأفكار جديدة. وهذا هو ما عندي.